عسلامة عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد وروتين جديد. ان شاء الله نهاركم فل وياسمين كيفكم انتوما، ومرحبا بكم في قناتي. روتينات جدد كيما العادة والعويد، الله لا تقطعنا العادة. ديما حاسيلو انا ديما نقول مانيش باش نغيب، اما تجيني حاجة اقوى مني، الله غالب. المرة ذي ما غبتش برشا، هاكا 3 ايام ولا هي نهارين ما هبطتش فيديو. باهي نتسمى ماهوش خايب. باهي البنات ما تنساوش بربي شجعوني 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 على الاخر. ومنحب زاده نشكركم برشا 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 على les commentaires نتاعكم، على تفاعلكم معايا بالحق، والله يعطيكم الصحة ويعطيكم الف الف صحة، ومحليكم ومحلى كلامكم. وهكيكا انا بيكم نتشجع وبيكم نقوى، وحتى كي نقول لي مانيش باش نعمل نولي انا ليه نعمل، عرفتوا؟ به فتكم برشا. قمت الصباح، قاعدة في الدار الايامات هذيا rentrée scolaire وكل. قمت الصباح حسيلو لميت الدار، هذه والله روتين عادي متاع كل يوم، عرفتوا؟ عملت كنسة صغيرة ومسحة صغيرة، salle d'eau اللي هي التواليت، معناها ديما هذيك هو نظفها هكيكا. هذا هو روتيني العادي متاع كل يوم، حتى كي نروح من بعد الخدمة راهو هذاك هو روتيني العادي، فهمتوا؟ كهو قولوا لي عملتوا في التحضيرات متاع المكتب، عملتوا في ال rentrée. انا بنتي رجعت تقرا، الصغيرة مازالت لي الكبيرة اللي هي تحضيري تاع مكتب على خاطر مازال غدوة الترسيم. اللي قلت لهم وقتها باش نمشي نرسم، هاي خي ما لقيتش المدير، والله تعذبت نهارتها وانا ماشية جاية وكل، في الاخر المدير ما فماش. ماكم تعرفوا l'étatique مش كيما ال privé. في ال privé والله بنتي الصغيرة même pas معناها محلول، هو déjà ما يسكرش، عرفتوا؟ حاسيلو لا علينا في les détails. قولوا لي شريتوا ادوات، شعملتوا، شنو يحكيوا؟ فما قالوا اسوام غالية متاع الكتب والكرارس وكل. déjà انا كي مشيت نرسم في بنتي نسمع فيهم معناها المعلمين كيفاش يحكيوا، معناها على كيفاش عاملين العباد حملة على الكرارس، كيفاش غالية وكل. يطلب صغير يقرا سنة أولى يطلب عليه كراسة numéro 72 بك الحسبة، مش معقول زاده. حاسيلو نسمع فيهم يحكيوا كي على الغلاية وكل، وبرشا عبيد والله يشري من بومنديل. انا كي هبطت الايامات والله فما عبيد تشري من بومنديل، ما كان نصب وعلاش ليه، معناها كي يبدا واحد ما يقدرش علاش ليه ما يمشيش يشري من بومنديل. والله تو كي نهبط البنات نصور لكم ونعطيكم الاسوام، خاطر انا نحب نهبط نعمل دوره، نصور لكم ونعطيكم الاسوام وتشوفوا بالحق معناها فرق كبير بين الاسوام نتاع المكاتب معناها المكتبة، وفرق كبير بين الفرق كبير كما قلت لكم بين ابو منديل والمكاتب. حاسيلو المهم هاكا كل قدير وقدر، واللي نجم يشري من المكتبة يشري، واللي ما ينجمش يهبط البومنديل، علاش ليه؟ معناها لا فيها لا عيب لا فيها حاجة تنقص من قدر العبد والا من قيمته، لا ما عادش بيه والله عادش بيه. توا كيما تعرفوا الدنيا صعبت على الاخر، وتونس بالحق والله هي بلادنا وكل، اما ما عادش فيها ça y est، معناها كل شيء مش موجود، كل شيء مقطوع، الغلي الكويل، حاسيلو لا علينا. المهم جيتكم لهنا البنات الكوجينه، حبيت نوريكم هذاك فطوري قاعد يطيب. ولهنا خذيت نعناع، خاطر انا ديما نحب نعول ما نحبش نشري، معناها هو تو يبيعوا فيه حاضر كالمفتفت يبدا، عرفتوه، اما انا هيك كنحب نعمل وحدي. لهنا كملت حاسيلو بخرت الدار وكملت فرشت كي شحت الدنيا فرشت وكل، وكهو دخلت الكوجينه. والله روتين خفيف هكا، juste انا ما حبيتش نغيب عليكم، وريتكم كيفاش انا ننظف النعناع. معناها نقصك العرش الزايدين هذوكا، ومن بعد نحطو وننفخو في الماء وننظفو. الحق هذه هي تنظيفتي انا. ريت وحده على التيك توك تنظف فيه كيفاش عملت، حطت في شقاله هكايا نفخته في الماء، ومن بعد بالكعبة بالكعبة بدات تقص في العرش هكايا، عرفتو، ومن بعديك فرشت منديله ونشرته هكاك. donc توا حكاية فارغة، توا هذيك نتاع كالايامات ما فماش عجاج، معناها توا فما عجاج حتى كي تعملوا كيكا يطير بكله، هو استحيل كان باش يقعد لك ولا باش يتعبي لك بالغبره وكل. انا نشدو هكايا نقسمو، تشوفوني déjà كيفاش عملته. يا كان عندك خيط، انا ما عنديش خيط، شديت بال sachet حاسيلو قسمت ك sachet ودورته عليه ونشرته. انا عندي بيت الصابون، عرفت نحطه في بيت الصابون، هو يلزمو في حاجة ظل ولا الهواء هكاك. انا في بيت الصابون والباب محلول يضرب فيه الهواء، فهمتوا؟ كها ويشيح معناها تبارك الله يجيني ما شاء الله. déjà تشوفوا انا كي نشرت هذايا هبط واحد اخر هو déjà شاح، تشوفوه معناها وكل عرش. راني انا ما نلوحهمش العوده اللي يشيح، وانا ما نلوحهمش، نحطهم في sachet ولا في حكه، وذاك من بعد نستعملو للتاي يجي بنين على الاخر. كان عندي باش نعمل tisane في الشتاء، واحد هكا يستحقوا معناها للتاي tisane كما تعرفوا، يحب حاجة واحد سخونة يحط فيها هوكا، حتى كي تحط العود هذاك يبدا فيه شوية كي العرش شايحه لاصقه فيه، راهو يسيب المطعم. وبالحق والله توا ريحته، هو توا وقته، هو راهو النعناع ريحته فايحه فايحه ما شاء الله وبنينه، ريحته مش normal. ساعة انا ذي اللي نفتفت فيه، هذا اللي تشوفوا فيه قدامكم، راني ريحه يدي قاعدة بالنعناع، عرفتوا والله قعدت بالنعناع الوين وين، معناها ما نقولش عشية كاملة ما قعدت الوين وين ريحه يدي بالنعناع. هوكا حاجة نظيفة وانت منظفتها في دارك خير من اللي تشري من الشارع، تو هم يبيعوا فيه راهو كي وريحته باهيه ماهيش خايبة باش ما نكذبش معناها. اما انا ضد الحق، انا ما نحبش، انا سنست عرفت كالرامة، خاطر انا ديما الرامة معناها هي اللي تعمل هكا، وليت حتى انا كيفها ومستنست. تو انا كل صيف يلزمني نعمل، ما كانش ما نسميش معناها يلزمني نعمل وكها. حسيلو كيما قلت لكم راهو فيديو خفيف. من بعديك هزيت بناتي يلعبوا فك القهوة اللي قلت لكم عليها. هذا كان فيديو، هذا كان روتين. ان شاء الله نهاركم زين. الى.